السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى شي خير ان شاء الله تعالى. اول حاجه مبروك علينا هاد الشتيوه هذه اللي طلات علينا هاد الايامات. لهذا فكرت باش ندير لكم هاد الوصفه هذه اللي هي فعاله لنزله البرد. الا كديروها ان شاء الله تعالى 2 مرات او 3 ديال المرات في الاسبوع، فكونوا متاكدين انه ما يجيكم لا رواح لا كحبه لا حتى شي حاجه ان شاء الله طيله فصل الشتاء. اول حاجه خوتي وخواتاتي كنحتاجوا لواحد الكميه ديال البلبوله ديال الشعير. هذه بلبوله الشعير بلديه كما كتشوفوا اللون ديالها راه ماشي بيضه، بلديه. كناخذ واحد البصله متوسطه الحجم كنشلضها رقيقه كيف ما كتشاهدوا معايا، وكناخذ واحد 5 ولا 6 ديال الضروس ديال الثومه. غادي نضيفهم على هاد البصله هذه بلا ما كنقطعهم، كنخليهم صاينين على هذا الشكل هذا باش ما كيذوبوش ليا، كيبقاو هكاك صاينين واخا كيطيبوا وكيحتفظوا على المنافع ديالهم. غادي ناخذ واحد الكميه ديال الفليو، هنا تقريبا معلقه صغيره ديال الفليو. هنايا راني قطعته ودرته في الكونجيلاتور في المجمد. وغادي ناخذ واحد المعلقه صغيره ايضا ديال مرصيطه، سميتها يعني باللهجه ديال الجنوب عفوا تيميجه او لا تيمرصد بالشلحه. وهنايا غادي ناخذ واحد 2 معالق كبار ديال الكرافس مقطع حتى هو، راني درته في الكونجيلاتور. هادشي كله عندي في الكونجيلاتور. من بعد غادي نضيف دابا التوابل اللي هما سخونين واحد شويه، فيهم سكينجبير اولا الزنجبيل. غادي نضيف معلقه صغيره ديال سكينجبير. بغيتو تزيدوا واحد شويه على حسب الكميه اللي بغيتو ديروا نتوما ديال البلبوله. انا هنا درت زلافه ديال البلبوله، داكشي علاش درت هاد المقادير هكا. الا درتو كتر يعني غتزيدوا، راه اكيد غتكثروا في الماء وغادي تكثروا حتى في التوابل. هنا غادي ندير تقريبا 2 معالق صغار ديال الكمون البلدي يكون مطحون مزيان. تقدروا ديروا حتى الحبوب ديال الكمون حتى هما راهم زوينين ملي كيكونوا باقيين صاينين. غادي نضيف الملح على حسب الذوق. وفي الاخير غادي نضيف واحد الكميه ديال الزعتر، تقريبا هنايا معلقه صغيره ديال الزعتر يابس، حكيته غير هكا بين يديا وضفتو لهاد البلبوله ديالي. هنايا ضفت معلقه صغيره ديال النافع اولا اليانسون حبوب. هذا ماشي مطحون، الا كنتو غديروه مطحون غديروه كميه قل من الكميه اللي غديروها حبوب باش ما تجيكمش هاد الحسوه مره صافي. وغادي تضيفوا واحد الكميه ديال زيت الزيتون